موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. اي صحيح، فما نقص. الواحد باش يكذب حرام. فما حاجات اقل سوم شوية، كيما الخضرة الجويده، كيما فما السفناريه، اللفت، البطاطا، فما تحكي مقارنة بشهر جانفي، مقارنة بشهر جانفي بالطبيعة. قلنا في حيط من جميع ما عندك علاش تسالني. حريقة كل شيء يا بنتي هاو قدامك. والسياسيين ياكلوا في بعضهم واحنا بموتة. يا ربي. اي نقصت. اي لا ما نقص حتى شيء، والقراع كيف كيف، والحليب والسكر. لا كله، انا ما ناكلش السكر كله. لا عيشه ولات ça va pas بالكل. السياسيين لا في حاله 2000 نعطيك. باش نكريو رئيس دينار الشعب الكل، نجيبوا رئيس من برا. اسمع ويرحم الزين يا خيتي، ربي عطاه مشي الغادي، والله ربي عطاه صحة ليه. يعني اي خم في الزوالي، مستبد ويخمم في الزوالي. كان يسرق واحد 6 من الناس توا كلهم يسرقوا، كثروا في الميزان، في كل شيء سراق هنا. كلها غالية من جميع ما تصور في بالك، يعني خضرة وغله والحم والدنيا كل. اما ما نحكيوش على الدواء. الدواء انا ناخذ في الدواء 3 mois نتاع القلب والدم نوصل ل 450,000. باهي، فاش قاعدة تعمل انت؟ قاعدة نقضي بنيتي. شنو احوال الاسعار؟ قلت لي توا تحسب في الفلوس. نحسب في الفلوس يكملوا ولا ما يكملوش. يعني شنيا شنو باش تشري؟ نشري كيلو جلبان كان كتب سهل ربي، كان سهل. oui شنيا سوامها زعما تنجم؟ 3000 3200 الجلبانه. فما انخفاض الحق، فما انخفاض فما الخضرة الورقية خاصة باهيه. الفلفل والطماطم تاعها شوية على خاطر فما شوية توريد، لا اكثر لا اقل. بالنسبة للدجاج مش خايب. للغله، بالنسبة للغله في المتناول الحق. انا مش نحكي الحليب والحكايات اللي نستهلكوا فيهم، لانه لاحظت اللي زادوا فيهم من غير ما يفيق المواطن ولا كيفاش؟ الحليب هو بيدو ما زادش، ما نعرفش كان زادش، ما ثماش زيادة بالنسبة للحليب. فما كان اللي بسكوي ولا واحد هذوكم راهم زادوا، خاطر واحد عنده صغار وياخذ. فما زيادة في حكاية الحلو، معناها les biscuits. Les biscuits فما زيادة شوية. لا الحوت هذاك ما يتمسش، هذاك خاطينا خاطي الزوالي. اما اللحم شوية فما كي تبعد من تخرج من تونس فما ارخص. فما هاي كي تخرج من هنا. انا اخر مرة مشيت déplacement فما وصل موجود حتى ب 23 العلوش. وشنو هي دعوه تنجم توجهها انت للحكومة؟ خاصة هما تويك. خوتي والله ما عندك ما تنجم توجه لهم، خليهم يتفاهموا في بعضهم ومن بعد تو يتفرغوا بيننا نحن. اما هما تو ماهمش كي تتوجه لهم ولا ما توجهش لهم ماهمش معدين علينا جملة هما بطبيعتهم. لا نقصت لحد شيء، مسكين الزوالي بالحق، مسكين والله. الخضرة والغلة كل شيء. ميرسي. قداش كلفت لك هذايا؟ والله ما نحسبش انا. يحسب لك هو. بالنسبة للمواد الاخرى كيف نقولوا الزبدة، الحليب، الكل. نرقدوا نقوموا نلقاها غليت. اللي هي شنو هي؟ قولها لي. كل شيء تتصوروا في بالك، كل شيء. شنو هي؟ كيف شنو هي؟ الزبدة كيما السكر كيما كل شيء. الزوالي بالحق، زوالي مسكين. والدعوة للحكومة شنو؟ والله واحد لازم ينقص شوية، خاطر الزوالي مش قاعدة تاكل جملة. بالحق راه مش قاعدة تاكل.